شو عم تعمل صورك بتليفون سراج؟ اطلعي فيني واحكي. مشان الله مساح الصور يا سراج، استرني الله يستر عليك. حولي لي 2000 دولار وبمسحهم. لك سرقت كل مصاري عملية بابا وبعثت لك اياهم، ما عاد فيني ابعث لك اكثر. طيب جاي اشوف ابوك لاشوف قد ايه بيدفع لي. مشان الله لا. بابا بدي اقول لك شيء. يقبروني شعراتك الحلوين. يا بابا قولي اللي بدك اياه. خلص خلص، ما في شيء، ما في شيء. الو مرحبا عمو، انا سراج، بدي اجي اشوفك ضروري. اهلا وسهلا سراج، بتشرف باي وقت، بس انا طالع زور الوالد، اذا ما في شيء ضروري لا تعطلني. يا عمو الموضوع كثير ضروري بخصوص بنتك نغم. شو بها بنتي؟ احكي. طول لي بالك عمو، هلا بس اجي بحكي لك وبفرجيك كمان اذا بدك. تعال بسرعه ناطرك، يلا. اتصل فيني سراج اللي عنده محل موبايلات باول الحاره. حكى لك شيء؟ ليش في شيء يحكي لي اياه؟ ما بعرف والله. بابا انت بتعرفي عني شغله، اذا في شيء لازم ينحكى الافضل انت تحكي، انت اكثر وحده من بناتي بوثق فيها، واذا انت كسرتيني ما في حدا بالعالم ممكن يجبرني. لا لا ما في شيء، بس بده يخطبني وانا ما بدي. خلص لا تشيلي هم بابا، هلا بس يجي والله لقلع لك يا تقليات الكلاب وفهموا حجمه، بس انت ما تزعلي. مشان الله لا تخليه يجي لهون بابا. انت ليش خايفه لهالدرجه؟ مشان الله لا تفتح لي. بنتك عم تمشي غلط عمو، وانا ما بيهون علي بنت حارتي تساوي الغلط، لازم نلاقي حل. ما فهمت يعني شو الغلط اللي عملته بنتي؟ خد شوف الصور وانت بتفهم لحالك. عن اذنك لحظة بس. شو عم تعمل صورك بتليفون سراج؟ اطلعي فيني واحكي. أنا آسفة بابا. آسفة على شو؟ سراج هكر سنابي وسحب كل صوري الخاصة بلا حجاب وما استرجيت إلك. وبعدين؟ بعدين سرقت مصاري عمليتك وأعطيتها لسراج حتى يمحي صور، لأنه صار يبتزني ويطلب مصاري كتير. خدي هالصورة انشريها على صفحة الفيس تبعي واكتبي عليها أنا فخور ببنتي. بس الصورة بلا حجاب بابا. بنتي وأنا حر.